Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alors, on va faire l'exercice numéro 2 en réaction ou en chimie dissolution. Donc, كما العادة بالتوفيق للجميع ودائما غادي نعطيو ان شاء الله كاع لي زانفورماسيون اللي كنعرفوهم وبيان سور اكثر ان شاء الله. الوغ ما تنساوش بيان سور دائما تنقولها شجعوني في لاشين وبيان سور بالتوفيق للجميع. بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 2 دونك قال لينا لي رياكسيون شيميك نحيدو ديك بارمي. دونك نحيدو ديك بارمي ما تفيدنا بوالو. Les réactions chimiques suivantes effectuées en milieu aqueux sont-ils des réactions acido-basiques. دونك هنايا غادي نخدمو عطاونا دي رياكسيون وخاصنا حنا نقولو واش هادو sont-ils des réactions واش نقولو acido-basique ولا نون. دونك هذا هو الجواب. نقولو وي ولا نون. Donc 2HCl plus Fe, la première réaction 2HCl plus Fe solide. donc تنشدو HCl اللي هو محلول بحال قلتي مثلا تنكبوه على واحد القطعه ولا واحد البلاكيت ولا واحد. دونك المهم كيما بغيتوها تتكون صلبه تعطينا FeCl2 plus H2 غاز. دونك هاد لا رياكسيون تيبان انها واخا شويه تتبان انها صعيبه شويه ولكن المهم هنايا تيخدموا لي الكتروليز باقي غادي نشوفوهم ان شاء الله. دونك بالنسبه لهنايا H2 غاز. دونك هاد لا رياكسيون مثلا نقدروا مثلا نستعملوها في الانتاج ديال H2 دونك هادشي ما تيهمناش. H2 بيان سور راه هو ثنائي الهيدروجين دو HCl. دونك هنايا غادي نبداو باش نقولوا واحد الرياكسيون هذا واش اسيدو بازيك ولا نو. غادي نعتمدوا بيان سور عاوتاني على القاعده. دونك القاعده تتقول لك مثلا باش يكون هاد الرياكسيون اسيدو بازيك خاص واحد لي ليمون في هادو مثلا واحد الاسيد مع يطيج عليه مع واحد لاباز او لا مثلا يكون هذا واحد ليمون وهذا ان اوتر ليمون وهذا عنده لا كوب لو كوبل ديالو هذا حتى هو عنده لو كوبل ديالو وهذا لاسيد ديالو كيطيج عليه مع لا باز ديال هذا ولا باز ديال هذا كيطيج عليه مع لاسيد ديال هذا او بي. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا دو HCl بلس Fe solide. دونك غادي نشدو مثلا هاد HCl باش نقولوا حنايا انه في هاد الحاله نطبقوا هاد التعريف اللي قلت دابا. هاد HCl يقدر يعطيني واحد البروتون H+. فوالا دونك الا عطاني واحد البروتون H+, شكون اللي غيلتقطوا ليا هو هاد Fe. دونك هاد Fe نقدر نعطي دونك الا هزيت هذاك H+ وعطيتو ل Fe دونك خاصو يعطيني واحد شي حاجه اللي فيها FeH ولا بحال هكا خاص يعطيني FeH. واش كاين شي اليمون هنايا كاينه FeH؟ دونك ما كايناش. دونك هاد القضيه اللي قلت دابا نقدر نغيزوني بها ولا نجاوب على اوتوماتيكمون على هذا نقولوا انه راه ماشي اسيدو بازيك اوتوماتيكمون. هنايا غادي نخدموا بيان سور على حساب المعلومات اللي كتبت هنايا غادي نخدموا عليهم. دونك بالنسبه لا بروميير دونك هنايا هذا غادي نهتموا دونك بيان سور هنايا كتبت بزاف ديال المعلومات اللي غادي تستافدوا منهم. هنايا دو HCl هنا هادشي الحمر بلا ما تعطيو اهميه باقي غادي نهضر عليه. دونك هنايا Fe راه ني اسيد ني باز. دونك ني اسيد هنايا ني اسيد ني باز. دونك الا كان ني اسيد ني باز بيان سور راه ما غاديش يطيج ليا مع هذا. دونك هنايا اي حاجه تنقولها تقريبا كتعني ليا ان هاد الرياكسيون راه ماشي اسيدو بازيك. دونك هذا بيان سور يتا اسيد هذا HCl راه كنعرفوا انه ان اسيد. علاش؟ حيت كيقدر يعطيني واحد لا H+. حيت بيان سور كنعرفوا لا رياكسيون HCl كتعطيني Cl- plus H+. فوالا بيان. وبيان سور راه البروتون H+ راه نيكزيست با اون سوليسيون. دونك في المحاليل راه ما كاينش البروتون H+، راه كاين H3O+. H3O+ existe en solution مي H+ نيكزيست با. دونك هنايا تقولوا باش البروتون باش نخدموا على حساب هادشي نبسطوا شويه الامور. دو HCl باردون بلس Fe دونك كتعطينا FeCl. دونك كما قلت لكم في الاول راه ما صحيحش هذا. دونك هنايا نقول هاد لي زانفورماسيون باش يكون. Donc il faut que HCl libère H+ et que Fe يعني le fer
لو فير كابت اش بلس دونك ما دارهاش اف او ما كابتاش ليا ديك اش بلس دونك ما عطانيش شي حاجه فيها اف او اش ولا شي حاجه دونك ما عطاهاش ليا دونك هذا اوتوماتيكمون راه ماشي رياكسيون ماشي اسيدو بازيك. دونك هنايا هاد الرياكسيون راهي تان رياكسيون ايت اون رياكسيون باردون est une réaction oxydoréduction علاش دونك لا رياكسيون اوكسيدوريدكسيون اشنا هو التعريف ديالها مني تيكون عندنا سي اون ان élément change de degré d'oxydation من خلال واحد الرياكسيون pendant une réaction alors la réaction est oxydoréduction. نشوفوا هنايا دونك بالنسبه ل H بلس دونك هادي نكتبها مناش تتكون هادي H بلس و سي ال موان هاديك لا شارج اللي تتكون على لي زيون هي لو دوغري دوكسيداسيون دونك بالنسبه لو دوغري دوكسيداسيون هنايا حاولت غير نبسطو حيت باقي غادي نعطي لو دوغري دوكسيداسيون لا ديفينيسيون اكزاكت ونعطي دي زيكزامبل بيان سور ونخدموا عليهم دونك H بلس و سي ال موان دونك سي ال موان اش يكون هو عنده لا شارج دونك باردون عنده موان 1 دونك لو دوغري دوكسيداسيون ديالو ايتيكال موان 1 و لو دوغري دوكسيداسيون ديال H بلس دونك انا دابا تنهضر على هاد الحاله الحالات اللي تيشبه ليهم راه غادي تخدموهم والحالات اللي ما تتشبهش راه غادي تخليوهم تنشوفوا لو دوغري دوكسيداسيون. H بلس غادي فيها بلس واحد هنايا اف او ما فيه حتى حاجه دونك الا لاحظنا هاد الاش بلس هنا كان فيه بلس واحد وهنايا ولا فيه زيرو الا جينا لاش راه كاينين هنا جوج تاع لي زاش دونك ولات فيه زيرو دونك الا لاحظتوا حيت بيان سور خاصكم تعقلوا على هاد القضيه لو دوغري دوكسيداسيون ديال الهيدروجين دائما بلس واحد في هاد المركبات دونك اش سي ال ايتان كومبوزي دونك اوتوماتيكمون لو دوغري دوكسيداسيون ديال الهيدروجين في هاد الكومبوزي راه كتساوي واحد دائما لو دوغري دوكسيداسيون ديال الهيدروجين في واحد الكومبوزي كتساوي ليا واحد. هادي اش سي ال على سي ال موان دونك كتعطيني هادي دونك هي هاد الكوبل ديالو دونك هذا اشنو قلت هنايا قلت او موان ان سول اليمون يعني اشنو هو او موان ان سول اليمون باردون يعني الا عندي غير واحد ليليمون شونجات لو دوغري دوكسيداسيون ديالو دونك هكا لو دوغري دوكسيداسيون ديالو بوندون اون رياكسيون يعني من هنا لهنايا باش يتحول هاد الرياكسيون من هنا لهنايا اش كانت عنده بلس واحد وهنايا ولات زيرو دونك فوالا دونك ملي تنلاحظوا بلس ان زيرو دونك اشنو طرا تحولت من زائد واحد تحولت لزيرو الهيدروجين هيدروجين فوالا دونك تنقولوا انه هاد الرياكسيون راهي تان رياكسيون ديال لوكسيدوريدكسيون حيت لاحظنا ان لو دوغري دوكسيداسيون تنقص ليا من زائد واحد ديال الهيدروجين لزيرو اللي كان في H2 دونك ايت اون رياكسيون دوكسيدوريدكسيون جيسبيغ انه تكون باينه. ندوزو لهذا ديال HNO2 بالنسبه ل HNO2 بيان سور راه الا تشوفوا في السيريه هذه ديال HNO2 دونك الاول راه با اون رياكسيون اسيدو بازيك ايت اون رياكسيون دوكسيدوريدكسيون. بيان غادي ندوزو دابا لهادي HNO2 بلس H2O كتعطينا بيان سور دونك هادي HNO2 ها هي لا موليكول مثلتها بيان سور غادي نخدم باقي هاد لي موليكول لا ستركتور دو لويس في لا ليزون شيميك ان شاء الله. HNO2 دونك فيها واحد H بلس وفيها NO2 دونك بالنسبه لهادي راه نقدر نحيد ليها نقدر نحيد ليها واحد H بلس يعني هذا يقدر يعطي واحد H بلس يعني يقدر يعطي ليا دوني peut donner est un espèce chimique qui peut donner un proton H+. Donc هذا automatiquement est un acide. Bien. Donc هذا كيعطيني H+ اللي من غادي يعطيه بيان سور غادي يعطيه ليليمون اللي حداه. هاد ليليمون اللي حداه اشنو غادي يدير؟ دونك هاد ليليمون غادي يشد ليا هاد H+. دونك الا هذا عطاني واحد H+ وهذا شدو دونك هذا من تيفقد H+، من تيعطي H+، هذا اسيد دونك الى عطى H+ غادي يعطيني لا باز كونجيغي ديالو. اشنا هي لا باز كونجيغي ديال HNO2 هي NO2- اوتوماتيكمون. H2O اش يكون الى خدا هاد H+ علاش غادي تحول H2O غادي تحول ل H3O+ اوتوماتيكمون. دونك هنايا عندي واحد لا رياكسيون اسيدو بازيك تو سامبلومون دونك ما كاين حتى اشكال ان شاء الله. بيان سور تقدروا تخدموها بهذيك ديال لي كوبل دونك تكتبوا HNO2 دونك ها هي هذه دونك HNO2 هنايا غادي يلعب الدور ديال لاسيد حيت هنا ما يمكنش HNO2 يلعب الدور ديال لا باز ابدا. دونك HNO2 ان اسيد اشنو تيكون تيقدر يعطي ليا واحد H+. دونك الا عطاني واحد H+ بيان سور دونك ما غاديش نبقى نعاود لهاد حيت قلتها دونك HNO2
الا كتبنا المزدوجه ديالو لو كوبل ديالو HNO2 على NO2- وكتبنا هنايا H2O على H3 بلس باردون على H2O. دونك ونديرو ديك القاعده ديال اش ان لاسيد ديال هاد الكوبل تيكون عندي دو كوبل. لاسيد ديال الكوبل الاولانيه كيتغياجا ليا مع لا باز ديال لو كوبل الثانيه، ولا باز ديال لو كوبل الاولانيه كيتغياجا ليا مع لاسيد ديال لا باز الثانيه ديال قلت لا باز ديال الاولانيه كيتغياجا ليا مع لاسيد ديال الثانيه. دونك هاد القضيه اللي قلت ركزوا عليها مزيان هي اللي خدمنا هنايا. هاد الشيء اللي قلت دابا هي اللي خدمنا هنايا. هنايا وصلنا لهذا. دونك بالنسبه للرياكسيون شيميك هنايا غادي نناقش واحد الرياكسيون شيميك. دونك بالنسبه للرياكسيون شيميك اون جينيرال راه كاينين ثلاثه في لي رياكسيون شيميك. رياكسيون شيميك هاد لو مو اكزاكت. كاين اسيدو بازيك لي رياكسيون اسيدو بازيك ثلاثه اللي كاينين في لي رياكسيون شيميك اللي غنشوفوا حنايا. اسيدو بازيك، اوكسيدو ريدكسيون، كومبلكساسيون. هادو هما لي 3 رياكسيون اللي كاينين في لي رياكسيون شيميك. دونك راهم واضحين. بيان سور بالنسبه للكومبلكساسيون وهاد الرياكسيون تعطيني واحد الكومبلكس اللي هو شارجي. دونك مني تنلاحظوا واحد الرياكسيون باردون طرات وعطاني خرج ليا في بيان سور في لي برودوي واحد الكومبوزي اللي هو شارجي يعني فيه لا شارج، مثلا CdNH3 4 2 بلس مثلا. دونك فوالا دونك هادي دو بلس فيه ديك دو بلس، هذيك دو بلس يعني كتعني انه شارجي، يعني كتعطيني واحد ليليمون واحد لو كومبوزي اللي هو شارجي. هاد الرياكسيون اللي تعطيني واحد ليليمون اللي شارجي كتسمى رياكسيون دو كومبلكساسيون. جيسبيغ انها تكون واضحه. الوغ اون تيرمين.